مرحبا. الفيديو هذا اسمه اوبيراسيون سور لي نومبر كومبلكس وباش نفهموا البارتي هذايا بدي زيكزامبل. يلا ناخذوا دو نومبر كومبلكس زد ايغال موان 2 بلس 3 زي وزد بريم ايغال موان 1 موان زي. اول حاجه نبداو بها زد فوا زد بريم، دونك نحطوا زد فوا زد بريم ونحطوهم زوج اونتر بارونتيز ونعملوا ديفلوبمون. يلا موان 2 فوا موان 1 تعطيني 2، تاو موان 2 فوا موان زي تعطيني بلس 2 زي، موان في الموان تعطي بلس و 2 فوا اي تعطي 2 زي، 3 زي فوا موان 1 تعطيني موان 3 زي، وتو ردوا بنا لهنا عندي 3 زي فوا موان زي، موان و بلس دونك تعطيني موان، 3 تبقى على روحها، اي فوا اي تعطيني اي وكاغي اللي هي موان 1، دونك تولي عندي موان و موان 1 تولي بلس، دونك عباره موان 1 فوا موان 3 دونك تعطيني بلس 3. شنو نعمل توا؟ اللي بالاي نحسبهم مع بعضهم واللي بلاش اي نحسبهم مع بعضهم. 2 بلس 3 تعطيني 5 و 2 زي موان 3 زي تعطيني موان زي. نتعداو اللي بعدها نعملو زد او كاري، دونك ناخذو زد نحطوه او كاري ونعمل ديفلوبمون عادي عباره باش نطبق الفورمول تاع ا بلس بي او كاري. دونك موان 2 كاري تعطيني 4 بلس 2 فوا 3 زي فوا موان 2 تعطيني موان 12 اي بلس 3 زي او كاري، ردوا بنا لهنا 3 او كاري تعطيني 9 اي او كاري تعطيني موان 1، دونك 9 فوا موان 1 تعطيني موان 9. نحسب جوست 4 موان 9 هذايا تعطيني موان 5 وعندي موان 12 اي، دونك تطلع في الاخر موان 5 موان 12 اي. باهي لهنا توا في النومبر كومبلكس كي ناخذ نومبر كومبلكس او كاري عندنا دو كا بارتيكولير. الاولاني اللي هو 1 بلس اي او كاري تعطينا ديريكتومون 2 زي، و 1 موان زي او كاري تعطينا موان 2 زي. جرب وحدك في الدار ديفلوبيها تصير سامبليفيكاسيون تقعد لك 2 زي وهذه تقعد لك موان 2 زي. اما نحن ماذا بينا نحفظوهم باش نستعملوهم طول الاستعمال، يعني كي تجيك 1 بلس اي او كاري طول بدل هذا، ولا كان تجيك هذه وحاجتك بها او كاري تبدلها طول هذا. هذوما زوز يسرعونا شويه في الخدمه، ما نقعدش نديفلوبي ولا ما نقعدش هذا نفركس عليها شنو باش تولي حاجه او كاري. داكوردو. يلا نتعداو اللي بعد نعملو زد سور زد بريم. يلا دونك نحط زد سور زد بريم، هذه نحب نكتبها سو فورم الجبريك. شمعناتها فورم الجبريك؟ قلنا نكتبوها سو لا فورم ا بلس اي بي. دونك باش نجمو نكتبوها هكاك لازم نضرب في الكونجوغي نتاع اللوطاني. وشنو هو الكونجوغي ما شفناه؟ اللوطاني هو الكونجوغي نتاعو موان 1 بلس اي، دونك قلنا نذكروا كي وقت البارتي ريال نخليوها بيضا، بارتي ايماجينير نعملو لوبوزي نتاعها، دونك نضربوا الفوق واللوطا في موان 1 بلس اي. دونك هذاك هو اللي صار، نحطوا دي بارونتيز بالطبيعه. لهنا شنو عندي؟ عباره عندي نومبر ان نومبر كومبلكس باش نضربوه في الكونجوغي نتاعو. لهنا عندنا فورمول نستعملوها زد فوا زد بار، معناتها كي نضربوا ان نومبر كومبلكس في الكونجوغي نتاعو تعطيني لا بارتي ريال او كاري بلس لا بارتي ايماجينير او كاري. ديما بلس هذايا قمرها ديما بلس، خاطر فما عباد يغلطوا ما بين الاي و معناتها الاي فوا اي وعندي موان، دونك يدخلوا هكا حط في مخك ديما بلس. القاعده هذه نطبقوها طول. دونك نجيو نشوفوا لنا شنو البارتي ريال تاع زد هي موان 1 والبارتي ايماجينير هي موان 1، دونك باش تولي لي موان 1 او كاري بلس موان 1 او كاري او بيان 1 او كاري. علاش نجموا ناخذوا 1 او كاري؟ خاطر كيما خذيت هذايا زد وهذه زد بار نجم زاد ناخذ هذه زد وهذه زد بار. داكوردو. دونك اما تحب تاخذ البارتي ريال موان 1 والايماجينير موان 1، سينو تاخذ البارتي ريال موان 1 والبارتي ايماجينير 1، زوز يمشيوك، زوز يعطيونا نفس الحاجه. يلا هنا كي نديفلوبي موان 2 فوا موان 1 تعطي 2 موان 2 فوا اي تعطيني موان 2 زي، 3 زي فوا موان 1 تعطيني موان 3 زي، و 3 زي فوا اي تعطيني موان 3 خاطر عندي اي او كاري. داكوردو. دونك 2 موان 3 تعطيني قداش؟ تعطيني موان 1، موان 2 موان 3 زي تعطيني موان 5 اي، واللوطه هذايا موان 1 او كاري تعطي 1 وهذايا او كاري تعطي 1، دونك الكل تعطي 2 اللوطه هكا في الاخر موان 1 موان 5 اي الكلها سور 2. كي باش نكتبها سو فورم الجبريك شنو تعطي؟ نعطيها نقسموها هذه على 2 تعطينا موان 1 دومي موان 5 دومي اي. نتعداو توا لاخر اكزامبل ناخذ زد سور اي. زد سور اي اللي هي موان 2 بلس 3 زي الكلها سور اي. لهنا عندنا دو فورمول نجم نطبقوهم. كان جاتني 1 سور اي هكا اي وحدها اللوطه نجم نطلعها الفوق تولي موان زي، تولي كانت حاجه على حاجه تولي فوا. داكوردو. ولهنا 1 سور موان زي كي تطلع الفوق تردها اي، هذه تسهل لنا الخدمه في ساعه نخدموا. يلا خلينا نطبق الفورمول هنا. دونك موان 2 بلس 3 زي سور اي قلنا الاي كي نطلعوها تولي موان زي، دونك باش تولي موان 2 بلس 3 زي كلها فوا موان زي. يلا نعمل ديفلوبمون. موان 2 فوا موان زي تعطيني 2 زي، و 3 زي فوا موان زي ردوا بنا لان عندي موان وش تجيني موان من الاي او كاري، دونك تولي بلس، وعندي 3 دونك بلس 3. ان شاء الله يكون كل شيء واضح. نتعداو تو الاكزرسيس باش تخدموه وحدكم في الدار. الاكزرسيس هذا ابليكاسيون اللي كنا نحكيو فيه وسط الفيديو. بالنسبه للكوريكسيون تاع الاكزرسيس تلقاوه في الكونت انستغرام هذا باش يظهر قدامكم. اللين تاع الكونت انستغرام تلقاوه في الديسكريبسيون تحت الفيديو، وما تنساوش باش تبارطاجيو الفيديو هذا مع اصحابكم. ويلا ملتقانا الفيديو الجاي.